يبغي les choux كيما انا، اليوم جبتها لكم بواحد الطريقة اللي ما كاش اسهل منها، يجوا بزاف خفاف وبنان ومفشفشين من داخل، و surtout la crème اللي فيها جبتها لكم على زوج نواع، واحدة درتها لكم بالكراميل والاخرى بالشوكولا. الحاجة الاولى نروحو نحضروا la crème تاعنا. نسحقوا 2 كيسان ونص تاع حليب، عندي 4 مغارف تاع مايزينا، عندي 4 مغارف تاع سكر، ونزيدوا لها la vanille. نقعدوا نحركوا فيها كيما راكم تشوفوا حتى تشوفوا la crème تاعكم بدات تتقال غير شويه. نوخروها ونحطوها في deux bols، نغطيوها papier film، ندخلوها فريغو تبرد لنا. ودروك نروحو نحضروا la pâte à choux. نستحقوا هنايا نص كاس تاع الماء ونكملوها بالحليب، نضيفوا لها تاني مغرفه كبيرة تاع السكر، عندي la vanille وقريصه تاع الملح ونص كاس تاع الزيت. نروح نحط الحليب تاعي فوق النار، ومين تشوفوها بدات تغلي غير شوية نحبسوا منها ونزيدو نضيفوا لها كاس معمر تاع فرينه. نقعدوا نحركوا فيها كيما راكم تشوفوا حتى تولينا une pâte. نروح نخلي la pâte تاعي تبرد لنا bien. ونستحق هنايا 4 حبيبات ونص تاع البيض، نضيفوا لها بالحبه ولا بزوج حبات، انا درت زوج حبات، ونضربها بال batteur. نقعدوا غير نضيفوا لها في البيض حتى نكملوا 4 حبات ونص تاعنا. وما كان ديري ال fouet غير بال batteur وانتيا درتي les choux، ويجوا كيما تاع زمان ويجوا بنان وخاويين من داخل. وحبيبه التالية درتها كيما راكم تشوفوا، ضربتها ودرت لها. نقعدوا غير نخلطوا في ال batteur حتى يدخل لنا هذاك البيض في la pâte، وكيما راكم تشوفوا هذا هو قوام تحصلوا عليه. نحكم السنيوه تاعي وندير عليها la pâte à choux، ولازم تبعدوا غير شوية باش ما تلصق حبه حدا حبه، وندير عليها sucre glace. نروح ندخل la pâte à choux في ال four على 170 درجه. انا نروح نجيب beurre de cacahuète من عند Cœur de Céréales، نستحق واحدة كراميل والاخرى درتها au chocolat. في بلاصة المارغرين اللي غادي ديريها عاوديها بال beurre de cacahuète ورجعي لي الخبر، جات بنينه بنينه ولا اروع. نقعد نخلط la crème تاعي، ندخل في هذيك beurre de cacahuète مع la crème. هذه الوصفة تاع les choux تستحق تجربة، بزاف بنينة وسهلة. وهنا كيما راكم تشوفوا les choux تاعنا راهم طابو، شوفوا لي كيفاش جاو فارغين من الداخل. نعمرهم ب la crème كيما راكم تشوفوا، ونزيدو نزينوها بال beurre de cacahuète، درتها بالشوكولا والاخرى درتها بالذوق الكراميل. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة تاع اليوم، نقولكم à la prochaine.